Les bourses d'études au Canada. قبل ما نشرح شنو هما لي بورس اللي كاينين بوغ لي زيتيديون اترونجي في بروفانس ديال كيبيك وديال اونتاريو، خاص ليتيديون يعرف بلي كاين بزاف الانواع ديال لي بورس. كاين دي بورس ديكسيلونس يعني خاصك تكون جايب النقاط مزيانين. كاين دي بورس دو كوبيراسيون ما بين دو بيي يعني ما بين كندا والبلاد اللي انت فيها، في هاد الحاله ما بين المغرب وكندا. كاين دي بورس اللي كيتعطاو في دي دومين سبيسيفيك ديتود، وكاين دي بورس اللي كيتعطاو باغ نيفو يعني واش غتسجل في بروميير سيكل دوزيام سيكل ولا تروازيام سيكل. كاين ثلاثه الاشكال ديال لي بورس اللي ممكن ياخذ ليتيديون اترونجي. كاين ليكسونيراسيون بارسيال يعني انه كتخلص بحال ايتيديون كنديان، ولا اكزومبسيون دي فري ماجوري بور لي ايتيديون اترونجي يعني انك كينقصوا لك دوك لي فري لي زايدين، ولا كتكون على شكل بري اللي كيكون ربحتيه في شي كونكور في لونيفرسيتي، ولا كيتعطى لي ايتيديون اترونجي، ولا كيتعطى من عند شي فونداسيون. وهاد لي بري ما كتكونش القيمه ديالهم كبيره بزاف. كاين حتى بورص داكسيلونس اللي الشرط فيها غالبا كيكون انك تحافظ على لا ميم موين في المده ديال الدراسه ديالك كامله. واحد لا كيسيون اللي مهمه اللي كطرحوها بزاف ديال لي ستوديون هي واش ممكن انني نقرا مجانا في كندا، يعني واش كاينه شي بورص اللي كتخلص ليا لي زيتود ديالي كاملين. نقدر نقول لك بلي هادشي كاين في حاله وحده الا كنتي في 3 سيكل، يعني عندك ان بروجي دو ريشيرش في الدكتوراه وهذا البروجي غادي ينفع به الكوميونيتي هنايا ولا بيي ديالك لي اون فوا دو ديفلوبمون. هادشي كنقولو ماشي باش اننا نحبطك، ولكن باش نحطك في الصوره ديال الواقع اللي كاين، حيت التعليم العالي في كندا يعني في اليونيفرسيتي والكوليج ماشي مجاني، حتى الكنديين كيخلصوا. لدرجة مؤخرا نشر واحد الارتيكل في ديسمبر 2020 اللي غنخليه لكم في الديسكريبسيون، اللي كيبين كيفاش انه الارباح اللي كيدخلوا من الاستقطاب ديال لي زيتيديون اترونجي ممكن توصل حتى ل 21.6 مليار دولار، يعني كتفوق الارباح اللي كيدخلوا من تصدير ديال الاجزاء ديال السيارات ولا ديال الطيارات. دابا نبداو بلي بورس دي زونيفرسيتي دو كيبيك. اول وحده هي ديال لونيفرسيتي دو مونريال. لا بورس اللي عندهم هي لا بورس ديكزومبسيون دي فري دو سكولاريتي سوبليمونتير، يعني كينقصوا عليك لي فري سكولير اللي زايدينهم على قبل لي ستوديون انترناسيونال. لي كونديسيون ديال هاد لا بورس هو يكون عندك بيرمي ديتود وما تكونش ريزيدون بيرمانون ولا سيتويان، وتكون مسجل ا طون بلان المده كامله ديال القرايه ديالك، وما يمكنش تاخذ هاد لا بورس الا كنتي كتستافد من شي بورس اخرى. لا valeur de la bourse محددينها على حسب لي سيكل. مثلا لي بروغرام دو بروميير سيكل كريتير اللي كيستعملوه هو ليكسيلونس دو دوسيي، يعني خاص يكون لي نوت ديالك طالعين. وهاد لي فالور اللي حاطين كيطبقوا على لي فري دو سكولاريتي ديالك الا كانوا واصلين 23662 باغ ان، وتكون واخد دي ماتيير كيساويو 30 كريدي. بالنسبة للبروغرام دو دوزيام سيكل يعني ماتريس كيعطيو 9420 دولار باغ ان ل3 تريمستر وتكون واخد 45 كريدي، ولا كيعطيو 3140 دولار باغ تريمستر وتكون واخد 15 كريدي. وهاد لا بورس ما كيعطيوها لك حتى كيكون لي فري دو سكولاريتي ديالك واصلين 27300 دولار باغ ان ل 45 كريدي. بالنسبه لي بروغرام دو 3 سيكل هاد لا بورس كتمكنك تولي تخلص لي فري دو سكولاريتي بحالك بحال شي اتيديون كنديان. كيتعطاك 20248 دولار باغ ان يعني ل 3 تريمستر يعني ل 45 كريدي، ولا 6749 باغ تريمستر يعني ل 15 كريدي. وهادشي كيطبق الا كانوا لي فري دو سكولاريتي اللي خاص تخلص كيساويو 24300 دولار باغ ان. لي تريمستر دو ريداكسيون دو بروجي دو فان ديتود ولا كوريكسيون كتخلص لي ميم فري بحال ان ايتيديون كنديان. اللي زوين في هاد لا بورس هو انك ما تحتاج تحط اون دوموند اون فوا كتقبل في اليونيفرسيتي، هما كيديروا ليفالواسيون دادميسيبيليتي لهاد لا بورس وكيصيفطوا لك باغ ميل ان دوكيومون اللي خصك تحتفظ به واللي كيحددوا فيه لو مونطون ديال لا بورس اللي غيتعطيها لك. في l'université de Laval عندهم bourse d'exemption des frais de scolarité. كاين ان بروغرام d'exemption du MES، هذا خاص بلي étudiants اللي كيدفعوا الدكتوراه وكينقصوا ليهم دي فري حتى ل 35000 دولار. كاين دي بورس ديال سيتويان دو موند، كاين على قبل البكالوريا كيعطيو ما بين 10000 حتى ل 15000 دولار، والماتريس 10000 حتى ل 20000 دولار، والدكتوراه 30000 دولار. هادو كيعطيوهم في جوج الحالات الا كان ليتوديون اكسيلون ولا الا كان عنده دو طالون ولا اكتيف في شي دومين. كاين بورس دادميسيون او دكتوراه كيعطيو اون بورس ديال 2000 دولار لي ستوديون اللي كيسجلوا في الدكتوراه اول مره في لونيفرسيتي د لافال، بشرط انك ما تكونش كتستافد من لا بورس ديكزومبسيون دي droits de scolarité supplémentaire MES.
بالنسبة للناس اللي في لو نيفو ديال الrecherche كاين حتى دي بورس ديكسيلونس وكاين حتى دي فون دو ديريكتور دو recherche هادي ممكن تعطى حتى mensuel. كاين حتى الإمكانية ديال أنك تاخد دي بورس بوندون لي زيتود، هادو هما اللي كنت سميت في الأول ديال الفيديو دي بخي اللي القيمة ديالهم ما كتكونش كبيرة بزاف ولا كتكون دات ليميت ديالها. باش تشوف لي كريتير دادميسيبيليتي لهاد لي بورس كتدخل لو لين اللي غنخليه لكم في الديسكريبسيون، كتكليكي على بورس ديتود étudiant étranger، كتختار فينانسمون اش من سيكل، من بعد كتكليكي على règle de vigilance en matière de bourse، من بعد كتكليكي على répertoire des bourses وكتختار واش بورس دادميسيون ولا بورس en cours d'étude. بورس دادميسيون مثلا كتختار étudiant étranger، من بعد كتختار لو بروغرام ديتود واش بكالوريا ولا ميتريز ولا دكتوراه، كدير ريشيرشي كيطلعوا لك كاع لي بورس اللي كاينين في هذاك لو دومين والدات ليميت والمونطون ولوبجيكتيف ديال لا بورس. كتكليكي على فوار لافيش، عاد كيعطيوك لي ديتاي وكتلقى لي كريتير دادميسيبيليتي، وعاد كاين دي كريتير دادميسيبيليتي اللي كيكونوا زعما بارتيكوليي ديال كل فاكولتي، وعاد كاين كريتير دو سيليكسيون اللي هو ليكسيلونس، خاصك تكون جايب اون موين طالعه. بالنسبه لابورس سيتويان اي سيتويان دو موند سورتو فولي اكسيلونس، هادي ما تحتاج انك تعمر ان فورمولير باش انهم يعطيوك هاد لابورس، خاصك تدفع اون دوموند دادميسيون وهما اللي كيديروا ليفالواسيون دادميسيبيليتي ا سيت بورس. بالنسبه للونيفرسيتي ديال ماكيل غنخلي لكم لو لين في الديسكريبسيون، كتدخل étudiant étranger بورس اي دو ماكيل، كتلقى دو بروغرام دو بورس دادميسيون، كاين بروغرام d'aide au cours d'études accessible aux étudiants en premier cycle اللي كيكونوا ديجا مسجلين في premier cycle. بالنسبه لي بورس دادميسيون كاين دي كاتيجوري اللي ما كيقبلوهمش في هاد لي بورس، بحال étudiant admis par transfert، étudiant adulte، étudiant participant à un programme d'échange ou étudiant ayant un statut particulier ou étudiant اللي كيقرا à temps partiel ولا étudiant invité. كاين جوج الانواع ديال لي بورس، كاين بورس ديال ان an فالور ديالها هي $3000 وما كتجددش، كاين لي بورس ماجور اللي فالور ديالها ما بين 3000 حتى $12000 وكتجدد وحاطين دي كريتير دو رينوفلمون. بالنسبه للبورس دادميسيون ديال ان an، هاد لا بورس هادي ما كتحتاج انك تدفع اون دوموند دو بورس، كتدفع غير اون دوموند دادميسيون وكتعطاك اوتوماتيكمون. لا سول كونديسيون هي انك تكون جايب مزيان وتحط لهم دي ريليفي دو نوت اللي كيبينوا لي نوت ديالك بلي راهم طالعين. بالنسبه لابورس دادميسيون ماجور ممكن تعطاك فيها 3000 ولا 5000 ولا $10000. $12000 كتعطى غير لي كنديان ولا ريزيدون بيرمانون. واللي زوين في هاد لابورس هي انها رونوفلابل، ولكن كيتعطى اون فونكسيون دي ريزولطا سكولير و ليدرشيب اكسبسيونيل. ليدرشيب اكسبسيونيل هو البارتيسيباسيون في دي اكتيفيتي باراسكولير. باش تاخد هاد لابورس خاصك دير اون دوموند دادميسيون ودير اون دوموند ديال هاد لابورس، وباش تحط اون دوموند دادميسيون عندهم ما خصكش انك تفوت لو 21 جانفي. هنا كيوريوك لي زيتاب ديتايي ديال كيفاش دير اون دوموند دو بورس دادميسيون ماجور وشنو هما لي دات ديشيونس. باش تحصل على هاد لابورس خصك تدفع اون دوموند قبل لو 21 جانفي وخصك تدفع اون دوموند دادميسيون قبل لو 15 جانفي، ولي دوكيومون اللي كيطلبوا خاصك دو ليتر دو ريكومونداسيون وخصك اتيستاسيون دو رونسينيي بار ليكول اللي قريتي فيها، يعني سوا يعطوك ان دوكيومون اللي فيه الترتيب ديالك في القسم ولا لي ريليفي دو نوت يديروا فيهم الترتيب ديالك في القسم. الا قبلوا يعطوك هاد لابورس كيصيفطوا لك ان ميل اللي فيه ان دوكيومون بي دي اف اللي كيخبروك بهادشي، داكشي علاش خاصك اشاك فوا انك تبقى تشيكي لي زيميل ديالك. باش تعرف بلوس دو ديتاي على شروط القبول ديال هاد لابورس اللي كنت ذكرتهم من قبل، خاصك تدخل كريتير مينيموم بور لوبطونسيون دون بورس دادميسيون. بالنسبه للونيفرسيتي كونكورديا كيعطيو اون بورس لي ستوديون انترناسيونال 2 étudiants par an n'importe quelle université وخاصك تكون مسجل في premier cycle. هاد لابورس كتغطي لي فري دو سكولاريتي وممكن انها تكون رينوفلابل لمدة 4 سنين بشرط انك تكون كتستوفي الشروط اللي هم حاطين. كريتير دادميسيبيليتي خاصك تكون اول مره غتسجل عندهم في اليونيفرسيتي اون بروميير سيكل و ا طون بلان وتكون étudiant international وكتخلص لي فري ديال لي étudiants internationaux،
تكون غتبدا القرايه في لوطون. في هاد ليكزومبل هذا دايرين 2021 ولكن هاد لابورس راه كدار كتجدد كل عام. باش دوموندي هاد لابورس خصك تعمر ان دوسي دو كانديداتور اللي يكون على شكل فيشي PDF اللي فيه ان فورمولير دو كانديداتور اتوديون، يكون فيه CV اللي فيه البينيفولا ديالك، الخدمه، الا كانوا دي رياليزاسيون كولتوريل. خاصك دير اون ديكلاراسيون بيرسونيل كتكون على شكل اون لتر كتشرح فيها كيفاش انك قدرتي وخا المشاكل اللي عندك زعما في الحياه قدرتي انك تبقى متفوق في القرايه، وخص يكون ما يديباسيش 1000 مو. هاد الدوسي هذا خصك تيليشارجيه وتحطوه في بورتاي اتوديون قبل لو 1 فيفري. بالنسبه للبروسيسوس دو سيليكسيون، اون فوا كتفا اون دوموند كيوصلك ان ميل دو كونفيرماسيون، ومن بعد ما كيديروا هما ليفالياسيون دو دوسي ديالك كيجاوبوك. l'université d'UQAM ولا l'université du Québec à Montréal عندهم بزاف ديال لي بورس. اول بورصه نبداو بها هي ديال الدكتوراه، بورس ديكزونيراسيون دي دروا ماجوري. هاد لا بورس خاصه بالناس اللي باغيين يسجلوا في الدكتوراه، وخاص لي زيتود اللي يديروها من قبل ما تكونش فايته 90 كريدي. والقيمه ديال هاد لا بورس هي 12000 دولار، يعني التوتال هو 36000 دولار. لي كريتير ديالها خاص تكون اتيديون اترونجي، تكون تقبلتي في الدكتوراه وما تكونش فتي لا دات ليميت باش تدفع لهاد لا بورس، وخاص تكون مسجل طون بلان، وخاص كل عام يكون عندك ان نيفو اللي مزيان. واليونيفرسيتي عندها لو دروا انها تغوتيري هاد لا بورس للناس اللي ما سوفاش القوانين اللي حاطه. كاين اون دوزيام بورس بالنسبه لي زيتوديون اترونجي، هذه ديال دوزيام سيكل كيتنقص لهم شويه من لي دروا ماجوري، وكيتعطاهم مثلا في الميتريز حتى ل 5250 دولار. وبالنسبه ل 2 اس اس كتعطى 3000، ولي بروغرام كور كتعطى 1800. وباش تدفع لهاد لا بورس ولا انك يكون عندك بلوس دانفورماسيون عليها، خاصك ضروري تكونتاكتي فاكولتي اللي دفعتي ليها. كاين ثلاثه لي بورس اللي ذاكرين هنايا واللي عندهم علاقه بالمغرب، ولكن ما عاطينش لي ديتاي كيفاش انك تدفع ليهم، غادي نخليها حتى من بعد في الاخر ديال الفيديو. في البروغرام ديال لي بورس ديكسيلونس بور لي ستوديون اترونجي كيتعطاو لي ستوديون اللي في الدكتوراه ولا عندهم ان ستاج بوست دكتورال ولا اون كور سيجور دو ريشيرش ولا بيرفكسيونمون. كيتعطاو 12 بورس، 4 بورس في الدكتوراه و4 بورس في ستاج بوست دكتورال و4 بورس بالنسبه لي كور سيجور. وهاد لي بورس في كاع لي دومين. باش تعرف بلوس دو ديتاي كتكليكي على ديسكريبسيون دو بروغرام دو بورس، كيطلعوا لك هنا ديسكريبسيون و لي كونديسيون دادميسيون و لي زيتاب باش انك تدفع و لا فالور ديال لي بورس و حتى لي دات ليميت. عندهم حتى دي بورس ديتود سون فرونتيير، هذه كتعطى لي زيتوديون اترونجي اللي كيخلصوا لي فري ماجوري واللي دوريجين من شي بيي اون فوا دو ديفلوبمون ولا عندهم الحرب ولا عندهم شي مشاكل سياسيه ولا اقتصاديه. وهاد لي بورس خاصين بلي زيتوديون اللي في ميتريز ولا بكالوريا. القيمه ديال هاد بورس ديتود سون فرونتيير هي 1000 دولار، وممكن انك تقلب عليها في الريبرتوار انستيتيوشنيل بلو نيميرو ديال 1358. عندهم حتى دي بورس دو بيي اترونجي، هذه اللي كيتحكم فيها هو المينيستير، وداخلين في لي بورس دو كوبيراسيون ما بين دو بيي. كاين عندهم حتى دي بورس دو لا فونداسيون دو لوكام. عاد كاين ريبرتوار دي بورس، هذاك كيوريوك فيه لي بورس اللي كاينين في يوكام وديال الفونداسيون ديال يوكام و لي بورس اللي كيعطيوهم دي زورغانيزم اخرين. دابا وصلنا لونيفرسيتي دو كيبيك اون ابيتي، ما كاين بزاف الفروع ديال لونيفرسيتي دو كيبيك كيعطيو اون بورس بور لي ستوديون اترونجي اون دكتوراه. خاص تكون اتوديون اترونجي، تكون تقبلتي في البروغرام وتكون مسجل طون بلان وما تكونش كتستافد من شي بورس اخرى. هاد لا بورس كتغطي 100% لي فري دو سكولاريتي ماجوري، يعني داك الفري دوك لي فري اللي كيزيدوهم على لي ستوديون اترونجي. كاين جوج الانواع، كاين بورس ديكزومبسيون دي فري دو سكولاريتي ماجوري دو غوفرنمون، هادو بالضبط ماشي اوتوماتيك، يعني ماشي غير تسجل انا ما قبلوك يعطيوها لك. اما لي بورس ديكسيلونس كيتعطاك اوتوماتيك الا كان عندك النقاط طالعين. وهاد لا بورس كتغطي لك لي فري دو سكولاريتي ماجوري 100%. كاين حتى دي بورس ديكسيلونس بور لي ستوديون اترونجي اللي باغيين يتسجلوا في الميتريز، ولكن تكون اوبسيون ريشيرش دايرين نفس لي كريتير اللي ذكرت من قبل، تكون مسجل طون بلان وما تكونش كتستافد من شي بورس اخرى وتكون اتوديون اترونجي. الاختلاف الواحد اللي كاين هو انهم كيكوفريو لك غير 50% دي فري دو سكولاريتي ماجوري، وحتى هي كتعطى اوتوماتيكمون، ما كتحتاج تدفع لهم اون دوموند دو بورس.
عندهم دي بورس ديكسيلونس على قبل لي زيتيديون اترونجي في لا ميتريز، ولكن يكون بروفيل بروفيسيونيل نفس لي كونديسيون اللي ذكرت من قبل. الاختلاف اللي واحد اللي كاين هو انه لا بورس اللي كتعطاك كتكوفري لك غير 25% دي فري دو سكولاريتي ماجوري. بالنسبة للونيفرسيتي دو كيبيك أغي موسكي عندها ان بروغرام ديكزومبسيون دي دروا ماجوري بالنسبة لي زيتيديون اترونجي اللي دافعين ميتريز ولا دكتوراه اوبسيون ريشيرش، وهادو هما لي بروغرام ادميسيبل. ما بين لي كونديسيون اللي دايرين هو انك تكون تقبلتي في الدكتوراه ولا الماتريز افيك ميموار، يعني كدير الريشيرش. ثاني حاجه هو انك تكون اتيديون اترونجي ماشي عندك ان ستاتيو، يعني كيطبق عليك عاده لي دروا دو سكولاريتي ماجوري، وما تكونش كتستافد من شي بورس اخرى. وهاد الاعفاء عنده حتى هو شروط، هو انك تكون مسجل طون بلان قبل البدايه ديال لي كور، ويكون عندك ان بيرمي دو سيجور في هاد الحاله هو بيرمي ديتود، ويكون عندك سيرتيفيكا داكسبتاسيون او كيبيك. رابع حاجة هي أنك تحافظ على اون موين كومولاتيف ديال 3 ولا كتر على 4.3 من بعد ما دير امتحانات ديال 6 لي كريدي. بالنسبة للغونوفلمون ديال هاد لابورس كيدير اوتوماتيكمون، خاصك غير انك يتحقق فيك هاد لي كريتير هما اللي حاطين. هاد الغونوفلمون كيدير في حدود ديال 6 لي تريمستر بالنسبة للدكتوراه و 3 لي تريمستر بالنسبة للماتريز، وهذه هي لا دوغي ديال كل بروغرام. لي بورس ديال التعاون الدولي ما بين الوزارة ديال التعليم العالي في المغرب وديال كندا، كتدخل السيت ديال الوزارة كتنزل لتحت منح التعاون الدولي، كتلقى بزاف المنح كاين ديال بزاف البلدان. بالنسبة لكندا كاين دي بورس غير ديال بروفانس ديال كيبيك، ما كاينش ديال اونتاريو ولا ديال شي جهة انجلو ساكسون. مثلا لي بورس ديكزومبسيون دي فري دو سكولاريتي سوبليمونتير كتحط في دو سيسيون ديال لوطون و سيسيون ديال ليفير، كتكليكي على بروغرام كيتعطاو 10 لي بورس بار سيسيون. مثلا هنايا سيسيون ديال ليفير 2021 جوج ديال البكالوريا و 8 ديال الماستر. الكونديسيون ديالهم هو انه خص يكون عندك مثلا بالنسبه للبكالوريا خص يكون عندك الباك ديالك، ميتريز خص يكون عندك ليسانس ولا الباشلر ديالك، وخاص تكون عندك ادميسيون ديفينيتيف يعني دفعتي لليونيفرسيتي وقبلوك وعندك الورقه بانهم قبلوك. مثلا كنتي باغي تسجل تقرا ميتريز خاص تحط لهم كاع لي ريليفي دو نوت من الباك للفوق، وخاص تكون عندك اون كوبي دي ديبلوم اوبتونو وديال لي ريليفي دو نوت. مثلا الا كنتي غتسجل في بكالوريا خاص يكون عندك الباك ولا ريليفي دو نوت ديالك. هاد لي دوكيومون كتسكانيهم كديرهم ان فورما بي دي اف، كتسميهم كل واحد اشنو فيه وكتصيفطهم ليهم في هاد لي زيميل اللي حاطين. لا دات ليميت حتى هي راه ذاكرينها، بحال مثلا هنايا 11 ديسمبر 2020. هاد لي بورس ديكزومبسيون ما كيغطيوش التكلفات ديال لي بروغرام دو كور دوري، لي بروبو ديتيك و لي زيتود بريباراتوار ولا لي سيرتيفيكا ولا حتى ان ديبلوم ديتود سوبيريور سبيسياليزي دو اس اس. بحال ما كنتي ديجا قريتي في كندا وبغيتي تدفع لهاد لا بورس خاص ضروري يكون عندك دي ريليفي دو نوت ديال كاع لي سيسيون اللي قريتيهم في كندا. لا بورس الثانيه هي لا بورس دو لا فرانكوفوني، كتعطاو 4 لي بورس. الناس اللي معنيين بها هما الناس اللي خدامين في سيكتور بوبليك ولا بريفي وبغاو يكملوا لي زيتود سوبيريور ديالهم، مثلا يديروا دي اس اس ولا عندهم ان ستاج دو ريشيرش بوست دكتورال ولا ان ستاج دو ريشيرش سور ميزور. لا بورس كتوفر لهم انها كتخلص لهم كاع لي فري دو سكولاريتي وكتعطيهم فلوس باش انهم كيعيشوا شهريا. وهاد لا بورس كتعطى فيها حتى اون كوفرتور داسورونس سونتي، كيتخلص لهم الطياره ولي فري ديال لانستالاسيون في كندا. الى عجبك الفيديو خلي لينا لايك وكليك على سبسكرايب وبارطاجيه مع صحابك. الا كانش عندك شي كاستيون خليها لي في لي كومونتير ولا انستا ولا فيسبوك.